وصوفيا جات لي حتى لهنا، قالت لي الملف تاع الجزائر ملف ثقيل. البارح عيطوا لي جماعه، قالوا لي دحمان راح للمسجد وبدا يحلف ويقول لهم، وقال لهم باللي فلان قال لي، مشاكره قال لي، الشنوي قال لي، نزيه قال لي، صوفيا جاتني حتى لهنا وقالت لي بلي عندي ملف ثقيل. عيطت له البارح رخصته. انا هذا السيد ما نعرفوش اخوتي، هذا دحمان ربي سال عليه، كل واحد كيفاش يشوف، كان يشوف بلي l'Algérie تكاليفه ولا ما تكاليفاش. هذا دحمان انا رحت لبليده، قاعد ناكل في مطرق شوا، عندي زينو الحيميه خويا bras droit تاعي، كان زينو، كان خوه مجوهمان، وكانوا جماعه ثماك. جاي يجري parce que ال restaurant اللي كليت فيها انا والحانوت تاعو تاع الحفاف لاصقه فيها. جاي يجري: صوفيا واش راكي؟ ça va منا شاء الله، تعيشي ديري معايا ال live. وزينو حنفيه يقول لي طلعي له ال live. حكى معايا، هو عنده ربي يسالك. بصح انت ماكش راجل يا دحمان، ماكش راجل، assumé. قال انا انت درت، قال انا يا هدرت، قال انا هدرت وكنت نقول لكم la Coupe du Monde، طلعت التيك توك تاعك parce que انت عندك تيك توك، كنت لهم، كنت تخلص، كنت تصدق دراهم، تتحلل فيا تقول لي صوفيا حاب نحرق، وتقول لي تصدق دراهم. طلعت التيك توك تاعك، اليوتيوب تاعك، ديت فيها عط احمر، ديت فيها دراهم، ودوك جاي داخل جامع تخلط الدين مع الاخر. assumé، قال غلطت معاكم وخلاص، كل واحد كيفاش يتحمل المسؤوليه.